كتشوف المرقه كتجي خاطره والريحه يا سلام. منبت الأحرار، مشرق الأنوار، منتدى السؤدد وحماه، قبلة المحبين وموطن الكرماء والشرفاء، مغرب العز بين الأمم، بلاد البربر والأمازيغ والصحراء، منها انطلقت جيوش الفتح لتبني حضارتها في بلاد الأندلس، وفيها جبال الأطلس الشامخة وهي موطن الأسود. في المغرب لكل عربي مسكن وهوى، وفي سماؤها روح العروبة، ومن ينابيعها تروي ظمأ القلوب. تقول أحلام مستغانمي: لم أعرف يوما أن للذاكرة عطر أيضا، فهو عطر الوطن، وكذلك المغرب له عطر يعلق في الذاكرة ويشمم المسافة ألف وطن. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وتكونوا على خير، ومرحبا بكم والف مرحبا في قناة يوميات ام شيماء اللي هي القناة ديالكم. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد الطاجين، المهم مرقه غنديرها بالحوت ديال الصنور ديال ازمزه اصغار، حنا كنقولوا لي ازمزه وصغار. المهم غنكتب لكم في سميتو، نكتب لكم في صندوق الوصف السميات ديال الحوت اللي استعملت بجوج. غنحتاج فيه هنايا، عندي هنايا تقريبا واحد 3 ديال الخزويات، عندي هنايا الجزر، عندي هنايا 3 ديال الفصوصه ديال الثومه، و3 ديال البصلات صغار، وواحد تقريبا جوج مطيشات محكوكين، وشوية ديال القزبر معدنوس، وشوية ديال زيت العود، والفلفله حلوة. عندي انا هاد الفلفله اللي استعملت، نتوما تقدروا تستعملوا اي نوع من الفلفله حلوة عندكم، خضراء حمراء اللي عندكم، و les tranches ديال الحامض، ومطيشه دواور. وبالنسبة للعطريه هنايا اللي غنشرمل فيها ان شاء الله هذا الحوت هذا، عندي هنايا شوية ديال الزعفران حرقوم بلدي، وشوية ديال السكينجبير، شوية ديال الملحة، وشوية ديال الكمون، وشوية ديال التحميره، ونبداو ان شاء الله على بركة الله، وشوية ديال الحامض معصور. هادشي اللي كنحتاجو هنا. درت هنا شوية ديال الزيت العود، غندير التحميره، شوية ديال الكمون، شوية ديال السكينجبير، وشوية ديال حرقوم بلدي، والملحه حتى هي. غندير شوية من هاد العطريه هادي، وغندير شوية ديال القزبور ومعدنوس حتى هو. كل واحد والطريقة ديالو، انا كل مرة وكيفاش كندير ليه. وشوية ديال الحامض، شوية ديال الماء، وغادي نخلط. نشرب من هذا الحوت هذا هنايا. أراها المغرب الفاتن فيه الحب والخطر، أراها المغرب المعشوق إن المغرب القدر، أراها المغرب الفاتن فيه الحب والخطر، أراها المغرب المعشوق إن المغرب القدر، أراها المغرب الساحر فيه الليل والوتر، أراها المغرب الساحر فيه الليل والوتر، أراها المغرب المعشوق إن أراها المغرب القدر، أراها المغرب المعشوق، إن المغرب القدر. أشمس تلك أم قمر، وراح القلب يسألني سحر تلك أم سحر. فقط على exclusivenow.com. تحير عندها النمر أشمس. علاش خلطت الحوت انايا؟ لان كل واحد فينا اش كيبغي، داكشي علاش قلت ندير جوج انواع ديال الحوت، واللي بغات شي حاجة اللي ياكل منها. نتوما تقدروا ديروا نوع واحد اللي يعجبكم. دابا هنا درت خيزو، غندير مطيشه و les tranches ديال الفلفله حلوة. أشمس أم قمر يسألني أم سحر. العطريه. غنزيد واحد شوية ديال الزيت العود حتى هو. وديك العطريه اللي بقات ليا حتى هي ما غاش نضيعها. والخطر أراها المغرب المعشوق، إن المغرب القدر، أراها المغرب الساحر، فيه الليل والوتر. أراها المغرب الساحر، فيه الليل والوتر. غندير الفلفله حارة الكبيرة اللي كبيرة بزاف. الحجم ديالها كيضحك. غنديرها حتى يطلق البنه ديالها. هادشي اللي متوفر حاليا. غندير الزيتون، وكنشكركم بزاف من هنايا من هذا الفيديو، راه كنشكركم بزاف وسمحوا لي الا قصرت في حق شي واحد فيكم. سمحوا لي بزاف بزاف، والله يجعل سيدي ربي يسهل علينا جميعا ويوفقنا في هذه المسيرة هذه، ونساعدوا بعضياتنا ونساندوا بعضياتنا، وان شاء الله غادي كل واحد غيحقق داكشي اللي كيتمنى. انا ملي كنقدم لكم شي حاجة كنقدمها لكم من قلبي، كنكون فرحانة، يعني هادشي كنكون فرحانة ملي كنقدمها. الله يجعل سيدي ربي نكون عند حسن الظن ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. راه ديما كنشكركم وديما غنبقى نشكركم، لان القناة بكم نتوما باش هي كاينه. كنشكركم بزاف بزاف، والحمد لله هاد القناة هذه عرفتنا على ناس مزيانين الحمد لله، اصدقائنا وخوتنا، وباقا العلاقة ديالي معاهم الحمد لله، زعما شي حاجة اللي نتشرف بها. دابا غندير القياس ديال الماء اللي غيطيب ليا في هذا الحوت هذا، وان شاء الله ملي يطيب نرجع معكم. ها هي المريقه ديالنا منين طاب، كتجي خاطره وكتجي زوينة. دابا غادي نحطها دابا في الطبسيل او طبق التقديم. يسألني أم سحر. كتشوف المرقه كتجي خاطره والريحه يا سلام. مشاهدكم، نتمنى هذا الشيء اللي كنقدم لكم يعجبكم. وصفات اللي هما بساط تبارك الله، كاع العيالات كيعرفوا يطيبوا ما شاء الله. غير كنشاركوا معكم الحوايج البساط اللي كنديروا. ان شاء الله. ونتمنى هذا الفيديو هذا البسيط يعجبكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش علينا ب les likes وديروا لنا اشتراك، وشكرا لكم بزاف بزاف، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم. فيه الحب والخطر، أراها المغرب المعشوق، إن المغرب القدر، أراها المغرب الساحر.